السلام. قبل ما يبدا هذا الفيديو بغيت نقول لكم انني ما عندي حتى شي علاقة بهذه الشخصية اللي غادي نتقمص اليوم. الرسالة الوحيدة من هذا الفيديو هو ان اللباس ما عنده حتى شي علاقة بالشخصية ديال البنت. فرجه ممتعه. غادي تطلع لي في راسي، انا وياك من الاخر. انت راه طلعتي لي. ازقع. السلام عليكم الخوت ومرحبا بكم في فيديو جديد او في مقلب جديد. كما معروف انني كنمشي عند البنات وكنتعرف عليهم وكنحاول نقنعهم انهم يخلوا لي الارقام ديال التليفون ديالهم، ولكن في هذه الحلقة غادي تكون شي حاجة اللي زايده. انني غادي نمشي عند واحد البنت وماشي اي بنت، وغادي نحاول نتعرف عليها، ولكن غادي نحاول نتبسل عليها شوية. كيفاش غادي تكون رده الفعل ديالها؟ هادشي اللي غادي نشوفه في هذا الفيديو. ولكن قبل بغيتكم تابوناو وتفعلوا الجرس، ديروا شي commentaire زوين، شي like الفيديو، كملوا الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم، اسمح لي نسولك عافاك، طريق الهديم من هنايا جيتي؟ ما كديريش تيك توك ولا شي لعيبة بحال هكا؟ ها والله الا بحال تشبهتي ليا. ياك هاني الا جلست؟ شكرا. انا جلست وكنقول لك عاد واش هاني الا جلست؟ ça va كلشي مزيان؟ الله يحفظك. كدير تيك توك؟ كندير شي. باش داخله تما؟ باش داخله في تيك توك؟ داخله قلتي؟ لا انا شفتك الوجه ديالك ما خافيش عليا، ما زعما السمية ما قدرت تكون. شو سميتك؟ سميتي انا، سميتي احلام. احلام. انا سميتي فؤاد. مشرفين. شتي جالسة هنايا بوحدك قبيلة وانا حاضك من لهيه وكنقول والله تنجي نجلس حداها بالله نونسها، ياك ما كتسني شي واحد؟ دابا انت واش جيت تسول الطريق الهديم ولا جيت جلست حدايا؟ لا، هو الصراحة- واش انا تابعت تيك توك ولا شنو؟ لا هو كنشوفك في تيك توك. دخله ولا شنو درتي لي دابا؟ هذه خرجه. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله اضحك. كنضحك معاك. هو الصراحة جيت شفتك من لهيه بوحدك قلت نجي نهضر علاش معاك. كتقولي الطريق الهديم واش منين؟ يا باش نعرف كي داير، واش بغيتي نقول لك السلام انا جاي نجلس ما جاتش او لا؟ لا لا لا، ولا كملتي الشقة تقول لي دوخني في الطريق الهديم. ايوا صافي ما دوخ، سمحي لي سمحي لي انا غلطت. ماشي مشكل. ياك ça va بعدا كلشي مزيان؟ امور هانيه. واش ديما كتجي لهاد البلاصة بحال هكا كتريلاكساي بوحدك ولا ما كتجي مع شي واحد زعما؟ لا لا، ديما كنجي بوحدي. كتجي بوحدك؟ مزيان، واحد هو اللي تكالما بوحدو. طيب. واش هاد البلاصة ديما زوينة بحال هكا ولا غير حيت انت اللي جالسة فيها داكشي اللي زوين؟ لا زوين، اصلا ما كانش زوين باش نجي نجلس فيها. هي زوينة بيك زعما ولا بلا بيك؟ لا لا، انا كنظن كاين العكس، هي زوينة بيك حيت ديما كنجي لهنايا كنكون انا جالس ليه، ما عمرك شتيني جالس ليه؟ لا ما شفتش. كنكون جالس تما كتبين لي البلاصة شوية محشره. لا لا، كتجي calme. كتجي calme. مزيان، مشرفين. هو مشرف. الله يا رب. الله الصبر ديالي لابسه زوينة، والله الا زوينة. باش بغيتي شنو؟ اودي انت بنت مكناس. بنات. شنو بغيت؟ Oui الصراحة انا بغيتك انت. كيفاش بغيتك انت؟ بغيتك انت. انت ولد مكناس؟ ما عمري شفتك. عمرك شتيني في مكناس؟ حيت انا كنكون جالس لهيه داكشي علاش. من الصباح تقول لك كنكون جالس لهيه كنكون جالس لهيه، ما عمري شفتك. وحيت انت ما عمرك جيتي واقيلا هنايا ولا ديما انت هنايا؟ ديما انا. ايوا صافي ما شتينيش، ما رديتيش ليا البال. ولكن انا ديما كنرد لك البال. ياك. ديما كتشوفني هنا؟ لا ماشي ديما، ولكن هاد النهار شفت جالسة هنايا قلت والله تنجي عندها. والله الا بحال شي خرافه سبحان الله العظيم، قلت نجي عندها ندويو ساعات طلع قلبك بيض. ياك. والله القاصه. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا مزيان. اجي نسولك. عمرك خرجتي مع شي دري؟ كيفاش خرجتي مع شي دري؟ ها؟ كيفاش ما خرجتي؟ ما خرجتي معاه، خرجتي كيفاش يخرج؟ خرجتي من نيتك. ومنين؟ حتى شي واحد تقول لي حمق شوية في راسك. والله الا كندوي معاك. ولا شي تقول لي حمق شوية. لا والله ما حمق، والله الا انا زعما كندوي معاك vrai. ça va انت شوية ça va. ça va انت ça va كلشي مزيان؟ normal بعدا. بخير. وقولي لي دابا ماشي بشحال، فوق. كيفاش بشحال؟ دابا غير بلاتي. انت شوية مريض في راسك. دابا انا غير بلاتي بشوية، ما تفهمينيش غلط. شنو ما فهمت غلط؟ ضربه تلقيح بعدا. ها؟ ضربه تلقيح. ما تنديرش التلقيح. ما تديريش؟ خصك ديري. انت داير التلقيح؟ دايرو انايا. ايوا بصحتك وراحتك. الله يعطيك الصحة. خصك حتى انت ديري. لا ما عنديش مع داكشي. وراه كندير انا التلقيح. ايوا داير التلقيح. لا ماشي دايرو، قلت لك كنديرو. كديرو؟ كنلقح للبنات. او سير لقح للبنات. وانا بتلقح لك انت. لا لا ما تلقحش. لا ولكن انا غتلقحي معايا زعما. ويلي لا لقح. والله العظيم. شكون انت؟ انا فؤاد. انت فؤاد؟ شرفي انت. انا وفاء. قلتي لي احلام. شتي كذبتي عليا دابا ماشي مشكل، يعني شو. شرا مركز معاك انا واخا هكاك. دابا قولي لي شنو؟ احلام ياك ولا وفاء؟ بجوجو دابا بحال هما جوج حوال. دابا بحالكم جوج حوال وانا دابا بحال عليا اربعة. او بزاف. شكراً. دابا بلا ما طلع ليا في راسي نصر خويا غيره بدل بعد مني ولا نوريك شي وجه اخر عاوتاني ما كاينش. وحنا مازال ما قلنا لك والو باش تورينا داك ما بغيتش تجلس حدايا، بغيت نبقى جالسة بوحدي. ما قلت ماشي مشكل. صافي. غير هو باش نقول لك زعما بشحال. شنو هو اللي بشحال؟ ها؟ شنو هو اللي بشحال؟ عادي سولتك عادي. واش شحال؟ شنو شحال؟ شحال؟ كيفاش شحال؟ والله حتى تقولي لي شحال. قلت شنو هو اللي والله حتى نعطيك شحال شحال. كيفاش شنو شحال؟ ها؟ شحال عندك انت؟ شحال عندك انت؟ آه. لا بشحال كتمشي انت؟ تمشي شوية ومريض صحابتك تقول شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ اضحك محمد اضحك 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 عبد شحال في عمرك انت؟ انا 24. 24. وانت؟ 19. ويلي واش كبير عليك مزيان. هو دابا ندوزو بشحال الاخرى. لا بشحال الاخرى. ها؟ شو ما تمرضنيش في راسي. دابا كنهضر معاك نيشان دابا بشحال. شنو هو اللي بشحال؟ واش انت شوية مريض في راسك؟ راه vrai انت وقع فاش جيتي وقفتينا راه تتبان لي حمق شوية. انت اللي حمقتيني. انت اللي حمقتيني. دابا انا باغيك انت باغيك زعما شوف بشحال نجيك نيشان. انا باغيك انت. شنو باغي فيا انا؟ باغاك كامل. سير وقع اخويا راك جاي واحد راك جاي غلط. جاي غلط؟ الله يهديك. الله يهديك هو انت. وانا راه باغيك انت. غتزيد تطلع لي في راسي انا وياك من الاخر. شو calme عافاك. انا راه جايك بنيه حسنه باغي زعما نتعاملوا. انت سير اش نتعاملوا سير شي بحال. سير شي بحال. ودابا انت ما تفهمي معايا قولي لي بشحال وانا معاك. شحال؟ 300 درهم؟ 400؟ 500؟ كيفاش 300 400؟ انت راه طلعتي لي ما تخسريش الهضرة. سمعيني سمع اجي نقول لك سمعي سمعي شوفي شوف. شنو بغيتي صاحبي؟ شنو بغيتي؟ شحال نزيدك؟ شي بحال هاني نزيدك 50 متر 50 درهم. شو والله راه انا طالع على الدنيا ما انت تطلعها لي. طالع لك الدنيا. وسير شي بحالك اخويا سير. ماشي ما تدفعينيش عافاك. راه انا غنعطيك 550. ما سير شي بحالك. ها هو غادي. يلا سير سير. اجي دابا باش نتفاهم. واش ما تزيديش؟ نزيدك 400 ريال عليها. ازكا تما كاين الميكرو. voilà خوت انا انستغرام ديالي دخلوا عندي تما صيفطوا الافكار ديالكم اي حاجة. كملوا الفيديو حتى الاخر. اسمعي اسمعي اسمحي لي اسمحي لي كنضحك معاك. كمل. نزيدك ما نزيدك حتى شو هاي كنضحك معاك. احلام ولا وفاء ولا ما عرفتش سميتك كي كنضحك معاك. سمعي انا يوتيوبر كندير مقالي في يوتيوب. ياك كنضحك معاك. وهادشي كامل كان كيتصور. انا جاي باش زعما نتقمص عليك هاد الدور. سمحي لي. واش بغيتي عندي اخويا في هاد النهار؟ اش بغيتي عندي جاي الا كنتي كاعيه بلا ما نوريك الكاميرا فين كاينه باش تمشي تهرسها لي. انت والله حشومه عليك اصاحبي. انا كاميرا وين ها انت نوريك راه انت شوفي معايا تحت داك الحديد. هاي OK شي ها كنضحك معاك. سمحي لي نوضتك. شكرا شكرا سلمي عليا. شكرا. صراحة انت عطيتي واحد الفكرة اللي ايجابية زعما لبنادم. برافو عليك والله القاسم. شنو الفكرة عاوتاني؟ زعما عطيتي واحد ردة فعل زوينة. ياك. شكرا لك بزاف. ثاني ماشي مشكل. المهم انا كنحط هادشي في يوتيوب في اطار السخرية والضحك. شنو؟ ماشي في يوتيوب. ما نحطكش؟ لا. زعما نقدر ندير واحد ال plan اللي يقدر يعجبك تا هو. نقدر نغطيك مثلا وجهك. صافي وتحط بنادم ما يعرفكش عادي. مزيانه. موافقة زعما؟ موافقة. شكرا. سمحي لي نوضتك سير ترتاح. شكرا لكم على المشاهدة. نتلاقاو الجمعة الجاية ان شاء الله وكيف العادة. تهلاو.